لا في خمسة هذا. هذا هو هذا قروشين. بسم الله الرحمن الرحيم. أول تعليق كل شيء روعة. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلعة sélectionnée الله يبارك دخلت. service تاع رمضان الله يبارك روعة. روعة روعة روعة. فيه les modèles ما شاء الله. 25 متابع معنا الله يبارك. السلام عليكم الحاج. وعليكم السلام. جو في زوج خي. مكة مكة. السلام عليكم. الله يحفظك الحاج، راك معاونا في السومة الله يبارك. الله يبارك فيك اختي، تستاهلوا تستاهلوا كل خير. الاشوار دخل الله يباركه. الاشوار دخل. يا درا كاين bras mixeur، كاين bras mixeur، كاين شحال كاين modèle bras mixeur؟ 4 5 4 ولا 5 les modèles. شهاب البارح يهضر معاكم في البارح في الليل في ال cam تليفون، اليوم راه حاضر ناظر هنا الله يبارك. راه من هي رحيطول سربيطول، رحيطول سربيطول. با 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 با. وشي هذا؟ هذا وشي؟ ايه؟ با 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 با. يدخل micro-ondes ده، يدخل micro-ondes ده. سلعة سلعة sélectionnée. جيت شريت الصباح يا الحاج، مرحبا بك. المهم واش نقول لكم، ساعفونا ساعفونا اليوم ساعفونا وخلاص. الله غالب، غاشي كبير وما قدرناش وتعابة، ورانا نكافحوا من اجلكم. المهم عذرونا وخلاص. الا كش ما غلطنا مع واحد يسمح لنا، ولا كش ما غلط معنا واحد راه مسامح. المهم راكم على بالكم، راكم على بالكم، جبنا لكم شوف السلعة غدوة sélectionnée. با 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 service 72، الله يبارك ما شاء الله. شوفي dessin تنسيك في dessin. ورينا ال bras mixeur، دوك نوريك الاخت الكريمه السلعة تهبط، شوفيها تهبط سلعه. ها راهم يحضروا في السلعه. هذا وين لحقت retard، الله غالب. الطرام هذا وين لحق الطرام، الطرام هذا وين لحق. با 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 bandé couleur ينسيك في couleur، couleur ينسيك في couleur، وحلهم في الوسط واحد برك، نقول لهم واش فيه وهم les couleurs اللي كاينه. حلهم واحد فريد برك، من بعد حلهم واحد فريد برك، من بعد حلوا واحد فريد برك، بعد couleur المخير. جيت شريت عندكم اليوم مع اذان العشاء. مرحبا بك. انا حالين الوحدة تاع الليل، احنا حالين، احنا الوحدة تاع الليل حالين 12 تاع الليل، 10، 11، الوقت اللي يساعدك اروح تجي دروك يبيعوا لك. يا ضيفنا لا زرتنا لا وجدتنا، نحن الضيوف وانت رب المنزل. السلعة تزعق ولا مالك؟ زعق ولا مالك؟ إنما وحيثما هاي لالا كبيرة، هاي لالا كبيرة. فيه 12 couleur الله يبارك، بصح ال live موش يطلع يا الحاج خويا، غير فيا خليها ب10 دينار يرحم والدي. وانا غرفية ما عندي، ورا الغرفية اللي عندي نخليها ب10 دينار، ما كانش، لا توجد. نفس الموديل هذا نعم. ها وشهاب الله يبارك البارح وين تهضر معاهم؟ لا ودي قال لك شوف حي لي فيها ابو لحية يموت في الليل وفي النهار يحيى. ما هذه ما تزيدكش انا خلاص. في النهار يموت وفي الليل يحيى، العكس. العكس، لا يعكسها. في النهار يموت وفي الليل يحيى. وتحيا ابو لحية. السلام عليكم. السلام وبركاته. الله والله بارطاجيو. الله والله بارطاجيو. نقول لك حاجة ولا ما نقول لك؟ لو اللي ما يحبش ابو جليل يموت يخبش. نعم يموت يخبش، يخبش هاك يخبش في راسه، هاك يخبش نيشان. هذا طاقي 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 طاقي. ناس تلمسان، ناس الزينين، ناس تلمسان، ناس الزينين. الله ينورك، الهمه والشان. انا حي لي مصطفى ورا مصطفى، مصطفى ورا موديل ينسيك في موديل. الشوب الابيض ما كانش، مازال ما دخلناش. غدوه ولا بعد غدوه ولا يومين ولا 3 ايام يكون ان شاء الله. Couleur ينسيك في couleur. هذا هو نفس الموديل، هو نفسه. كيف هو هذا؟ يا هو سيدي كيف هو؟ هذا ورطة زرقاء، ذاك ورطة كحل. يا وكيف كيف؟ مفتاح كيف كيف. مفتاح كيف كيف. ثبت برك خطر عليه في الكرتون هنا زي ولا؟ لا لا كيف كيف كيف. كيف كيف. ايه كيف كيف. هاو كاتب لك اسود. اسود ابيض. اسود زجاجة ابيض. هاو داير لك. لا. يعني بارطاجيتك وطاقيتك الاصدقاء، بصح ال live مش يطلع راه 67 72. ما عرف جيناكم متاخرين، ما عرف. ها يلا جماعة الخير، طاقي طاقي وبارطاجي. وراه ال mixeur، وراه قولوا ريقل من هي ال mixeur، وراه مرزوق، مرزوق وراه يا مرزوق، مرزوق قولوا ريقل. رغم التعب ورغم الارهاق ورغم صامدون صامدون صامدون، رجال لا يملون ولا يكلون. انعميه رجال لا يملون ولا يكلون. شوفي شوفي كاينه سلعه دمار اليوم. يلا partagez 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 ال live مخلوقه، partagez يا مدام يا ماتموزيلا. طاقي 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 الخالات والعمات والجارات والكنات والسلفات، طاقيهم وخبريهم وعلميهم، طاقيهم خبريهم علميهم ونقزيهم، وفي البث نتاعنا جيبيهم، قول لهم سلعة سلعة الله يبارك، قول لهم ما شاء الله تبارك الرحمن، السلعة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، السلعة والسومة والمعاملة. فيريفينا روح فيريفينا الأمورات من هنا، روح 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 فيها اليوم ثاني قاش ما قال فيها التحطيحة اليوم. روح. لا لا مش هذه، قالت لك انا الزبونه الاولى من حالة المحل. هذا couleur ما شاء الله. واش رايكم في ال couleur هذا؟ اي couleur ينسيك في couleur، couleur ينسيك في couleur، كولرات ما شاء الله تبارك الرحمن. سلعه sélectionnée sélectionnée. يا مصطفى تقول لي مصطفى حي، مصطفى حي بصح ميت. مصطفى حي بصح ميت، قال الروح تدخل وتخرج. الجسم حاضر. باندي باندي. في زوج. هات حطها، شوف ثم حط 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 ابني حط. موتى مرة اليوم ما لباش بهم، ما لباش فيهم. ال mixeur كاين الصايونة، الصايونة راه حاضر ناظر ب les modèles كل الله يبارك، les modèles اكل الدوسوات حاجة شابة ما شاء الله تبارك الرحمن. سلعة ما شاء الله. كاين les modèles بزاف، كاين les modèles بزاف. ال joint تاع الباب اللي هبلتونا عليه راه دخل، او كاين واحد ب10,000 ايا، وكي تدي ثلاثة واحد cadeau. ارحي طول سربي طول. السلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. افري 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 خواتك وخالاتك وعماتك، افري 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 افري، وعندك ليش ما تهرس لهم الله. وهذا شنهي؟ وين اللي قالت لي الشوب الابيض؟ تحوس على الشوب. تحوس على الشوب وراها. بس هذا الشوب ال original، هذا الفرنسي، هذا الفرنسي اللي مينارك. حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. عفوا اللي قالت لك يجيب الشوب خلي لي. كاين الشوب. باندي ولا شوف هذه. جماعة الخير المهم السلعة راه دخلت وانتم راكم راقدين. السلعة راه كاينة الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. السلعة ال sélectionnée، ال sélectionnée راه كاينة الله يبارك. افتح يفتح عليك ربي، افتح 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 افتح. الحاج الفايزين تاع المسابقة ما طلعت هامش، فات المدة راك طولت علينا. الحاج الفايزين تاع المسابقة ما طلعتهمش، فات المدة راك طولت علينا. أختي الكريمة الصباح خدام وفي الليل خدام، هلا غالب راني ما قعدتش باه نقرا les messages الكل ونشوف اللي بارطاجاو بزاف ونطلقهم، راني نلها ان شاء الله ونطلقكم تاع premier novembre، تاع نوفمبر وتاع اكتوبر، تاع اكتوبر وتاع نوفمبر. نوفمبر مازال ما كملش، اكتوبر فات. بربي ان شاء الله هذه الايامات نطلقكم. شوف ال chantier كي شونتيهم مصطفى وليدي، شوف chantier شونتيهم ما شاء الله تبارك الرحمن، حل هكذا هكذا وطاح. هم مصطفى اجبد كاس وبلع القابسه، اجبد كاس واحد فريد، ايوه بلع القابسه. ها هات العب مكان يوريهم، شوف ها وريهم السلعة الله يبارك اللي دخلت لمينارك، حاجة شابه ما شاء الله تبارك الرحمن. ها ار كوبال، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعه sélectionnée. ولا نقز من نقز روح من حل هذا حل هذا حل هذا، هم لا شنو حل هذا وحل هذا وحل هذا، انت منا نقز رايح تم. ايوه نقلبها كل كيسان اليوم وخلاص، هيا الكاس وخلاص. بعثنا جاب سلعه راه جبنا الكاس بركة، لا تخرج تبقى الكاس والله. ها اها ما لا انا جيت الكيسان برك انا تاع السف الله يبارك، تاع ليميناركا ودخل الله يباركه. قول لهم surprise surprise. ها قول لهم surprise، قول لهم التالية التالية التالية. السلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. وهذا الباطن تاعو وين راحت؟ اي حط الباطه قدامه، حط واحد باك كاس واحد فريد في كاس واحد فريد. بتعلم ال chantier هي طويل الرقبة. بتعلم ما تقلقش وين تروح دير لنا المشاكل. والله لا فعلت فيا اقسم بالله. وين تروح دير لنا المشاكل يا خويا، وين تروح؟ وين يروح دير لنا المشاكل؟ مشاكل واحدة قبيل واحدة الحاجة قالت لي اعطوني مختار نديه الربيع عندي، قلت لها شارو الذيب يتربى. هي حركتك واحد الحرق، حركتك واحد الحرق، هاي حركتك واحد الحرق. وش نقول لك؟ المختار خويا خاطيني. وري شوف الشوب هذاك، وري الشوف. با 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 شي هذا وشي هذا. با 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 سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي السلعة الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن، سلعة sélectionnée الله يبارك. إيه راح يطول سربي طول. سلعة دمار، حاجة ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هيا وليداتي ال live اليوم مش راح يطلع، مش راح يفوت 100. طولنا عليهم. شوف يا حجي، شوف طولنا عليهم على بالك. شوف الله يبارك. شوف ها تقلشي وزيدي تقلشي. زيد زيد سكارة كولارات ما شاء الله. دلاع وكاين. دلاع قضية دلاع. انا ناص. وهذه وشن هي هذه؟ اجاصه ولا وش؟ ما عارف، خلطه كيوي لي هذوك عاودوا ليمون ما عرفت هذا عاودوا طلعوا ديروا هكذا باه يخليكم البلاصة باه ديروا باه ديروا السلعة الاخرى اللي هذا ما عرف شنو هي داخل ذاك لون الشر اللي حبيت بها 100 شرع. هذه خاطئ، هذا خاطئ. هذا خاطئ، هذا البلاط. تو المشكل. لا تحياتنا سي زكي. وهذا درت له واش ندير له؟ درت له والله غا درت له، ما عندي ما نزيد ندير له. درت له ما عندي ما نزيد ندير له. فرقته وخلاص. فرقته وخلاص. بالكبير بالواحد. ايه لو كان شوف له خطه هكا تاع 5 طراويط. خاطش هذه هو. ايه. كنبيعوا بالحبه ولا نبيعوا؟ مليحة ولا غير كاين اللي قلنا الاسعار من فضلك، مازلنا ما كملناش الاخت الكريمة. انا نعدوا الاسعار غير باينة يا اخي ولا. هذا ب 140,000، كاين تاع 150,000، باينين الاسعار هذو. وانا زد كملوا زدنا جبنا منهم برك، كملوا زدنا جبنا منهم برك. اسمع هذه خمسات عندنا لازم جبتوا منها. هذه خلاصتها والاخرى كاينه يا اخو. يا راجل راك متاكدة؟ راك متاكدة؟ باندي هذه تاع قبيل وصاوني عليها، هاي دخلت سبحان الله. شوف هذه كامل 3 pièces الله يبارك، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. هاي دخلت الله يبارك. وانا قريب درتوها تاعها حوس تلقى فيها ال argent ثانية. هذه راك حاط عليها gris، هذه ماشي gris، هذه ولا gris. انا نقول لك فيها gris هذه، سامحني برك دقيقة. هذه blanc، هذه هي noir مكتوبة، واللي ما فيها مش مكتوبة. وانا ال gris، لا ال gris تهضر على هذه ال gris، انا نهضر على هذه، انا نهضر على هذه انا لاس. هذه كملت عايز دخلت، هذه كملت الثانية هي دخلت. سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. الصايونة راه متواجد، بسيتونا على البرا راه كاين الله يبارك، في موديل كل كاينين. الباتور تاعو كاين، المهم موديلات ما شاء الله تبارك الرحمن. ارحي برك، ارحي والرحي مطلوب. نواره يا نواره، هاي princesse، هاي ال princesse جاتكم. حطونا نشوف الهيه. العروسة، روح اشري العروسة ستي. هاي كملت، هاي عاود دخلت من جديد. حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن، فيها les couleurs، فيها les couleurs. كملتوا السلعة؟ فيها ال argent الله يبارك، argent قتاله، فيها ال argent بال doré الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. واش يا خالي؟ 84 ما فاتش. شفت راه صهيب حاجة ما شاء الله. هاي دخلت تيرموساني هذه. ال solde راه مازال متواصل، ال solde راه مازال متواصل. انا عمي يا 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 ال solde راه متواصل والسلعه داخل جديدة الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. ارحي طول سربي طول. جماعة الخير بارطاجيو. حاجة ال live طلع وعاود هود، ما طلع ما هود. كي توري قولوا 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 السومه. السومه رانا دايرين 15 15% والسومه نتاعنا راه العام والخاص الكل يعرفها. اللي يعرفنا يعرف السومه نتاعنا، اللي يعرفنا راه يعرف السومه نتاعنا. يعرف السومه نتاعنا. نقول السومه انا كي نلقى ال live طالع والناس تفار، هاي زاد دخلت هذه حاجة ال live طلع وعاود هود. ديروا لنا ال solde في البلاوات، خاصنا حمايات تاع 200,000. هذا شنو واش فيه هذا؟ هذاك اللي جي فيه. شفتوش بلي فوق الطرطق بلي راح كل. قال لك جيبوا لي رجعوه. رجعوه. ايه مادام خلاص طبق. لا لا نكسر ذكر. ايه هذا كل نص راح. هذا هو جديد. نكسر هذا قلنا له عليه هذا راح تعاود. والله اسمعونا باك جماعة الخير، رانا عيانين تعبانين. شوف رغم التعب والشقة جابكم كاس ثاني الله يبارك. هذا الكاس كاس كاس الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. سلعة sélection، سلعة sélection، sélectionnée sélectionnée، سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. في كولارات. هذا ثاني كيف هو؟ حلنا ال service، حلنا ال service، ورونا واش فيه ال service. اروحا دايروا لنا ال solde في البلاوات، خاصني حمايات تاع 200,000. ام داخلين ما تقول قيمة والو، كاين داخلين حمايات تاع 200,000. دير 3 ولا 4. دير 3 كراطن ولا 4 باه يكفوك ال service. هكذاك ما يكفيش ال service. هذا خاطرني منه. الله يكون في العون، اللهم امين يا ربي. الشاشة تعابة والمشاهدين تعابة ال promotion راه مازالت كاينه، غدوه راه مازالت كاينه. مرحبا بك. أو عندنا عندنا الكوفيرطه هذيك اللي قلبوها هكذاك، عندنا هنا. يقلبوها ايه يقلبوا يديهم. هي بصح ضيقت الحالة ثم. ضيقت. قلت لك ضيقت الحالة، الحالة ضيقت. باني الناس حجم موجود كبيرة موجود. مرحبا بك، اهلا وسهلا بك. ترمويات شحال؟ prix choc اختي، ترمويات prix choc، prix choc، prix choc. prix choc ترمويات. لا لا بصح الكرتون هذا ولا هذا؟ لا هذا. الله يوسع عليكم يا الحاج. اللهم امين. الاخضر تحياتنا الاخضر. ورينا الشوب مع السعر. نعم les chopes. نعم les chopes. فيهم les couleurs الله يبارك. كولارات ما شاء الله. هذو 6%. ومع ال promotion 15% ولو 85,000. كلش موجود في البازار، كلش. اللي زارنا راه يعرف اش كاين في مكان. اي حاجة تحوسي ليها كاينه، كلش كاين. كل ما هو مفقود في بازار ابو جليل موجود. مرحبا باللي جا وجاب. يا ضيفنا لو زرتنا لوجدتنا نحن الضيوف وانت رب المنزل. امي جنتي، ربي يقدركم ويعاونكم ان شاء الله. هذا مكمل قرايته، هذا كمل قرايته، جايب الماجستير وجايب الدكتوراه وجايب جايب ماستر. جايبها كل. ماستر 3. هو جايبها كل. جايب كلش. 86. شحال السعر تاع الغرفية تاع البن بالكيسان؟ هذا يطيح لك 255، 300، وكي ديري 15% يطيح لك 255,000. السلعة ما شاء الله، السلعة ما شاء الله. ال fourgon راه، اسمع ال fourgon فرقتوها يا اخي. ودابا عندي سلعة عند ولادتو كرتون بقى يصورها مشكل. كرتون اسمع، كرتون نظموه برك، نظموه برك، نظموه. وعيط التليفون، خلاكم التليفون يا اخي، صاحبكم ذاك مول الكرتون. عيطوا له بصح وجدوا كرتون وعيطوا له. فرغوا الكرتون. كرتون مثلا قال لي l'emballage كرتون. هذاك واحد السويعه ولا معليش. كل شيء كاين، بصح ثوما نقولوا السومه كيما تقول عليها في ال live. انتم نقول السومه كيما تقولوا عليها في ال live. ما فهمتش الاخت الكريمة، ما فهمتش. كيما نقولوا السومه في ال live كيما تلقايها. علاه الحاج قلنا شحال boîte gâteau؟ انا boîte gâteau والله ما نشوف boîte gâteau. الله يبارك، الله يبارك. 12 كرتون كليها يا راجل، يا راجل، يا راجل. ارواح تشوف يا راجل، يا ودي زردة زردة. با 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 با. شكون اللي راح تجيب لنا العشاء برك؟ العشاء هنا ولا ما تذوقها. ولا غير غداونا يا الحاج. ولا غير غداونا. جمعة جابوا لنا جفنة تاع طعام. بصحتكم. ثاني شوف كيديرها هيلو. يا سلعة ما شاء الله. شوف الله ينقرني ثاني خويا. جابوها المفتاح. سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. باندي سلعة سلعة سلعة. وعندنا الله يبارك شحال couleur عندنا؟ شحال couleur؟ شحال couleur؟ الله يبارك سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. ال solde مش في البلاوات trois pièces، ال solde في جميع السلع، في جميع السلع. ايوه في جميع السلع. كوليرات ما شاء الله تبارك الرحمن. بسم الله. العرض الازياء اوليدي. خويا يا خويا يا خويا، عرض الازياء. هذا واحد الله يبارك. واحد رقم واحد، رقم واحد. با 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 با. وريني رقم اثنين. الحاج مش قادر يهضر، انا نعسان. انا شني نعسان؟ انا نعسانه، انا نعسانه، شني نعسان؟ هذا رقم اثنان. واحد ربي زوج. اليوم المشترية زوج حواء آدم. اسمع، اليوم المشتري المشترية ليلكم مش راح نبكيها. راح يبكوا لي الذراري اليوم. ليه؟ وانا على بالي راح يبكوا لي الذراري. حليلكم ماكمش ترقدوا، راكم متعابه، ماكش تتغداو، ماكش تتعشاو. خويا وترخفت السعديه وتكسلت ام الخير. باب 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 وراح مختار طلق شوارب وشوف مرة هبط direct ميك شوف من les escaliers direct. علاش؟ قلت له واش اعطيني، قال لي نتغدى الخمسة ومزيد ما قديش، مزيد ما فطرتش. قلت له جبت 50 شنو نعطيه؟ قال لي شنو 50؟ اعطيني 200 يا وليدي. ابوي قلت له ها 200 200. قال لي شفت بعض الماكلة هذوك رانا ناكلها ونجي. لا حول ولا قوة الا بالله. جماعة كورجوا الشاشة نزيد اقول لهم راكم تعابة، راكم عييتوا. محاربون لا يكلون ولا يملون. ما طلعوا ال live ما ورقدوا 50 هكذا ياسر عندنا باغدو ما يجيش الغاشي بزاف. الشاشة يريحوا، باش الشاشة يريحوا. هذا رقم 2 2 يقعدوا قال لي يعزونا ويحبونا صح ويديروا. ودوك شوف دوك كي نكملوا live شوف لي سي بارفان، دوك شوف لي سي بارفان، سي بارفان 3 اللي طلعوا ال partage. دوك نطلقوا لهم فهمتوا؟ هم كاينين 3 اللي مطلعين الاولين تاع ال partage، خلي غدوه يجي يستفادوا معنا. ها مادام راه الكنزيله، مادام الكنزيله راها ماشية خلي يجي يستفادوا. سلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. امي قرة عيني جبت الحاجة اليوم ما راكش ناشط. ياه فقتي بيا يا نور جيهان، فقتي بيا. ايه قال له يا ماكل القمح ذرية وخليه الريح يدي غبارو والقلب لا عاد مجروح. الوجه يعطيك خبارو. وليدي نسر نسر. وليدي ولا عاد قال لك ولا التعب يبين قعد واحد fatigué وتعبانه كي عارفه قعد غير في بلاصتو بلاطيني. بصح صامدون باذن الله، صامدون صامدون صامدون. والله انا صامدون ما بين لا ربح لا فايده، لا انا معاكم وخلاص. كما كان الحال رانا معاكم. المشكل ولفناكم، ولفنا الناس الطيبين، ولفنا الناس الكليو الطيبين، ولفناكم. هذه هي تالي والله كره الواحد راه حسرة من اللي هز قراوزو راه حصد خلاص فيها بركة. السلعة ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا فيه 72 بياسه. شوفوا les couleurs، انا عندكم في les couleurs بركة. هذا ما عرف قداه رقم، ما عارف روحوا ما ديروا النية وخلاص، ديروا النية وخلاص. مانيش حاب نحسب الحساب غير الفقر. قالت لك رانا كاع فايقين، ما راكش مليح، اي تعبان عيان مريض. المهم ربي يقدرنا وخلاص. المهم اللي غلطنا معاهم يسمحونا. الحاج راني مرتبة الثانية، هي زايرة يروح قبات ولي مرتبة الأولى، لا انت تقولي مرتبة الثانية ستي. سلعة ما شاء الله، شوف الله يبارك. با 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 couleur ينسيك في couleur، الله يبارك. couleur ينسيك في couleur. قالت لك سراج منير اليوم شريت هذيك فاليزة صغيرة ودعيت لك. اللهم امين، ان شاء الله ربي يقبلها منك يا ربي. اللهم تقبل منها ولك المثل ولك المثل ولك المثل ولك المثل. شوف الله يبارك لك couleur، كولرات ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. المهم رانا على بالكم قد راكم 83 برك، راكم تعدون على الاصابع. هاك اليوم طافي، الله يقدرك ويقدرك، تستاهل كل خير. اللهم امين يا ربي. شوف الله يبارك couleur ينسيك في couleur. شوف هذا الله يبارك، هذا جاي في ال doré وهذا جاي في ال rose. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. على راهو هكا ال live اليوم. دابا الرسم انا ال live عاد ما يهمنيش انا. ال live انا عاد ما يهمنيش خلاص، يطلع يهبط خلاص. 5 كليو. لا لا هذو لا live يتفرجوا كليا كليو. ماجد نجاي قالت لك قال لك صايم اليوم. والله يا امجد غاشوف راني قد راني تعبان قد عشان تعبان قد تعبان، وانا كنعود تعبان الجزائر كل تتعب معايا، فهمت ولا؟ كي نعود تعبان انا نتعب قوم معايا، قوم تاع شني قوم كل تعبوا معايا. واللبيب بالاشارة يفهم. قالت لك امير فريق ربي يكتب لك واحد الرزق حد ما يدي. يا فاطمة قالت لك ربي سبحانه كاتب لكل واحد رزقه. حد ما يدي رزق حد. قالوا الحمد لله ربي الرزاق لا العبد والله مستعان وربي يرزقكم من واسع فضله. اللهم امين. والله العلي العظيم ماني متقلق على الرزق بيد ربي العالمين، هو الرزاق والحمد لله يا رب العالمين. كاين الاشوار الاشوار والله العلي العظيم رانا ماناش قادرين من الخدمة ومن البيع ومن التروطيه، ماناش قادرين والله مانا قادرين، والله مانا متحيرين على الرزق هنا. هذا قال لك شريت اليوم service بصح كان خاصني طبسي. اش خاصو؟ خاصني طبسي نتاعها. كيف هو ماشي طبسي هذا؟ لويس. يا لويس كنا قال ما قال لك صهيب دوك نعيط للشينويه تاع جلك طبسي. الله يبارك على فعل الخير. باين عيان بزاف. راني شريت غدوه انت. الصحة اسبق. ما شاء الله تبارك الرحمن روعه. les chopes شحال؟ والله كاين les chopes، كاين سلعه الله يبارك، كاين سلعه الله يبارك كليه. شوفوا ال service à table هذا الله يبارك ما شاء الله، فيه كلش الله يبارك، فيه الفنجان، فيه الغرفيه. شوفوا غرفيه الحريره نتاعو الله يبارك ما احلاه. شوفوا الغرفيه ما احلاها الله يبارك، ما احلاها غرفيه تاع حريره الله يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. تدخل في ال four وتدخل في ال micro-ondes، حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. تحياتنا ل 94 شخص اللي راه معانا، ربي يعطيكم ويمنيكم ان شاء الله. الله يعطيكم ضرب ان شاء الله. كاين l'hachoir، كاين وهذا وين دخلها ومازلنا ما خدمناش برك. جماعة باتو profitez l'occasion كان خدمتو l'hachoir خدموا لنا 100 برك. شنو هي؟ ها هو من هي برك، ديروا صف برك، ديروا كيما ذاك تاع كيما عسكر فرنسا هذاك. حط الكارطون في الارض ومن بعد بالبياسه. كيف بالبياسه؟ لا لا تبدا واحد يخدم l'emballage، واحد يخدم 100 emballage من هي ويجيبو، واللي حذاه اسمع، واللي حذاه واحد راه يركب في ال vis ويحط، واللي حذاه راكب في ركب هذيك السلسلة خلاص هذيك مريقله. واحد يركب سموه الخدمي، واللي حذاه يركب المقطع، واللي حذاه يدير الموتور، والثالث كوشي. لا واجد. ها ما ديرليش كراطه، ما تقول لي حتى كارطون. انا ماذا بيا نحط ما نديرش stock هنا وندير هنا، ما فيها والو. وهنا اللي يجي يستف لك حل وحده، ويجيب فيه les couleurs ويجيب فيه كل couleur حطوه في بلاصة. يعطيك الصحة. هذه هي كل couleur حطوه في بلاصة. لا عندنا خيرات مرة طلع الفوق ما فيها والو. عادي. القصعره كاينه ب 400 300 350 200 250 400 700 مليون 7 ملايين 8 ملايين. كاين الله يبارك كاين. هاي المهم السلعة راه كاينه الله يبارك، السلعة راه كاينه متوفرة. اللي سقسيتونا على ال mixeur راه كاين، اللي سقسيتونا على ال chauffe راه كاين، اللي سقسيتونا على هذه ال cage الله يبارك ثاني دخلت كاينه الله يبارك. غدوه نروحوا نديو ال cage هذه اللي جيت في الخاطر فاتت ديتوها ثاني كاينه الله يبارك. السعر كالعادة يا ساده. ال chauffe راه كاين، هذه كاينه الله يبارك. السلعة راه كل كاينه ومتوفره. غدوه ان شاء الله مرحبا بكم. promotion راه مازالت متواصلة، غدوه حتى ل 12 تاع الليل. وقلنا ثلاثة يرحمها ربي، ما نعرف لا عدنا قادرين نكملوا لكم ولا ماناش قادرين، فيها يرحمها ربي. المهم ديما ترقبوا الجديد، فيها خير. المهم ديما فيها خير. الترموس هذه. المهم سلعه ما شاء الله. كلش كاين. سموه ال triangle راه كاين الله يبارك متوفر. هيا دمتم في رعاية الله. مانيش والله ماني قادر جماعة الخير، سامحونا برك مانيش قادر، تعبان عيان. هذاك هو جهدنا نعدلوا السلعة، وغدوه تلقاونا نستقبلوا فيكم على الساعة 9 صباحا كالعادة والعوايد. ال promotion راه مازالت كاينه، اروحوا profitez l'occasion وعمروا دياركم. ال couverture راه مازالت كاينه، كاع تديو ان شاء الله، وكاع تغطاو ان شاء الله في الشتاء البارد هذا ان شاء الله، كاع تدفاو ان شاء الله وتدعيونا. والعرايس اليوم اللي جيتو ديتو علينا ال couverture، ربي يهنيكم ان شاء الله يا رب العالمين، وربي يرزقكم ان شاء الله بوليدات، ويرزقكم الذرية الطيبة ان شاء الله، الذرية الصالحة. قالت لك كل شيء top، وتحية ابو جليل، ربي يحفظك، ربي يقدركم ويعاونكم. ودوا مرحبا بكم. هذا ال service الله يبارك في 72 الله يبارك، في حتى تاع الصغار، تاع les ramequins الصغار تاع ال flou، في كلش، في كلش. المهم في كلش، كي تدي service تديك service كامل جامل. les couleurs الله يبارك راه فيه الله يبارك زرده les couleurs الله يبارك. ربي يتقبل اللهم منا ومنكم ان شاء الله يا رب. ليلة سعيدة وليلتكم اسعد، دمتم في رعاية الله وحفظه.